السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بجميع التلاميذ. اليوم ان شاء الله غادي نكملوا، دونك غادي نشوفوا نتعرفوا اليوم بحول الله على الفقرة ديال فونكسيون بير فونكسيون امبير. Première chose, غادي نشوفوا ensemble de définition centrée. Alors, définition, soit f une fonction, df sont ensemble de définition. On dit que df est un ensemble de définition centré si et seulement si pour tout x appartient d de f, on a moins x appartient d de f. Donc اش كنعنيو بهاد الجمله هادي؟ واش كنعنيو بانسامبل سونطري؟ غادي ناخدو اكزامبل. دونك غادي ناخدو اكزامبل، غنشوفو اكزامبل دونسامبل سونطري، وناخدو اول اكزامبل هو هذا. دونك عندنا هنا موان 5، دونك عندنا موان 5. كيفاش انسامبل سونطري؟ غادي ناخدو صا فو دير بلي انه كيف ما خديت ها هو نقدروا نمثلوها هنايا. ناخد هنا مثلا موان 5 وهنايا 5. الوغ شاك اليمون غادي ناخدو مثلا من هنايا. دونك مثلا عندنا 1 ابارتيان هاد الانترفال، ياك هاد الانترفال مثلا نسميه دابا اي. الوغ لوبوزي ديال هذا هو شكون؟ هو موان 1. حتى موان 1 غادي نلقاوه ابارتيان لهاد الانترفال، وي و نو. دونك كيف ما كناخد شاك اليمون كناخدو من هاد الانترفال كنلقى لوبوزي ديالو حتى هو ابارتيان لنفس الانترفال. هذيك الساعه كنقولوا بلي ان هاد لونسومبل سونطري، او بيان كنقولوا سيميتري بارابور ا زيرو، يعني متماثل بالنسبه للزيرو. سيميتري بارابور ا زيرو سا سوفوا هنايا لي نومبر اللي كاينين من 0 حتى لموان 5 راه هما لي نومبر اللي كاينين من 0 حتى ل 5. سي بون. الوغ عندنا اوتر شوز موان لانفيني بلس لانفيني. واش هاد لونسومبل سونطري؟ وي. دونك اي اليمون غادي ناخدو من هاد لونسومبل ار، ياك غادي نلقاه لوبوزي ديالو كيبقى كاين هنايا. الا خديت مثلا 3 ابارتيان ار حتى موان 3 ابارتيان ار. سي بون. دونك يعني هنايا، دونك هنا كيف ما خديت اي اليمون ابارتيان ار لوبوزي ديالو حتى هو كاين في ار. الوغ هنا شنو عندنا؟ موان لانفيني موان 3 يونيون 3 بلس لانفيني. دونك شاك اليمون غادي ناخدوه مثلا من 3 بلس لانفيني. دونك هاهي راه داير الرسم ديالها داير بحال هكا. دونك هنا موان لانفيني موان 3، وهنا غادي ناخدو 3 بلس لانفيني. دونك لا بارتي الاولى راه هي هادي، لا بارتي هادي، هاد لا بارتي كامله من 3 حتى بلس لانفيني راه، وهنايا عندنا لا بارتي من موان 3 حتى بلس لانفيني. باردون، من موان لانفيني حتى موان 3. الوغ هنا من موان لانفيني حتى موان 3، وهنا من 3 حتى بلس لانفيني. دونك كتلاحظوا بلي انها سيميتري. داكوغ، هاد لونسومبل سونطري كنسميو. دونك شاك اليمون غادي ناخدو من 3 بلس لانفيني نلقى ديجا هو كاين هنايا، سكيفي بلي ان هاد الانترفال كامل دونك انسومبل سونطري. الوغ ناخدو هنايا اكزومبل دونسومبل نون سونطري. هنا ناخدو 0 بلس لانفيني. الوغ ناخدو كونتر اكزومبل 1 appartient لهاد الانترفال. داكوغ، هاد ال 1 appartient لهاد الانترفال هذا. موان 1 n'appartient pas، سكيفي بلي ان هاد لونسومبل نون سونطري. ميم شوز بالنسبه لهنايا موان 6 10. دونك عندنا بون ناخدو باغ اكزومبل دونك 10 مثلا، ولا ناخدو غير 9 appartient لهاد الانترفال. موان 9 n'appartient pas لهاد الانترفال. هنا عندنا موان لانفيني 1 يونيون 1 بلس لانفيني. دونك هنا الا خدينا من موان لانفيني حتى ل 1 عندنا ديجا موان 1. الوغ موان 1 appartient لهاد الانترفال. داكوغ، مي 1 n'appartient pas. علاش؟ لانه اوفير. دونك ملي كيكون الانترفال هنايا اوفير راه n'appartient pas لهاد الانترفال. سي بون. دونك هادي بعدا في الاول باش نكونوا بعدا فاهمين على شنو معنيت زعما الفرق ما بين انسومبل سونطري و انسومبل ني با سونطري. الوغ دابا ندوزو فونكسيون بير. الوغ باش تكون فونكسيون بير كتحقق ليا جوج ديال الحوايج. On dit que f est une fonction paire si et seulement si pour tout x appartient d de f on a moins x appartient d de f. هي الكونديسيون دابا اللي شرحنا، يعني خص لونسومبل هذا كيكون سونطري. داكوغ. الحاجه الثانيه هنايا خصني نكالكولي اف ديال موان اكس ونلقاها كتساوي ليا اف دو اكس. سي بون. دونك يعني دو كونديسيون كيحققوا ليا. الا كانوا هاد جوج عاد باش عندي الحق انني نقول ديك الساعه بلي ان الفونكسيون راه بير.
سينو لو ما تحققش غير الشرط الاولاني دونك راه الفونكسيون ديك الساعه ما كتكونش بير. الوغ ناخذ اكزومبل soit f une fonction définie par donc هنا f de x est égal 3x carré moins 5. alors ça se voit بان le domaine de définition ديال هاد la fonction هو r car هاد الفونكسيون polynôme ونقدروا نقولوا polynôme هنا راه sans s. donc d de f est égal r. donc d de f est égal r ça se voit لانه راه هاد l'ensemble déjà centré وديجا دوينا عليها في l'exemple. alors pour tout x appartient à R, on a moins x appartient à R. D'accord. On calcule d'abord f de moins x. Donc on remplace l'élément x par quoi? Par moins x. Bien sûr, on sèche les parenthèses. Donc on a dit que les place x ou le moins x. Bien sûr, on a dit le tout au carré. Moins 1, le tout au carré, le moins 4, mais qui est donc on a 3x carré moins 5. Finalement, on a f de x. Donc f est une fonction paire. D'accord. Donc, on va voir d'abord propriété, l'interprétation graphique d'une fonction paire. Alors, déjà, on a la courbe. Alors, la courbe représentative de la fonction f admet l'axe des ordonnées comme axe de symétrie. Là, on a une fonction, maintenant, il y a des fonctions paires. Donc, on va voir. On va l'élément, maintenant, m. إلا شديتي هاد الورقة هادي وطويتيها بارابور لهاد لاكس اللي كتشوف هو محور الاراتيب لاكس دي زوردوني وطويتي هاد الورقة غادي طيح نتايا في ام بريم. شاك اليمون كتلقاه هنايا كتلقاه في هاد لاكورب هادي الا خديتي من هنايا دونك غنجي نمثلو شويه هنا راه بلاتي نقادو الخط مزيان. دونك كل اليمون خديتي من هنا كتلقاه مثلا متماثل بالنسبه لهاد لاكس هذا. صافي دير كوا صافي دير من هنايا هاد المسافه كلها اللي كاينه من هنا لهنا راه هي نفس المسافه اللي كاينه من هنا لهنا. سي بون اي انسي سويت. دونك كل اليمون تاخذوا عاوتاني نفس القضيه. الا خديتي من هنا لهنايا نفس الحاجه. دونك شاك بوين كاينه هنايا نفسها كتكون هنا. داكور اي انسي سويت. دونك هادي راه ساهله. مثلا الا خديت مثلا هنا اف دو اكس مثلا اف دو اكس est égal كوا est égal مثلا نقول هنا بلي انه 2.5 اف ديال واحد ليليمون هنا اكس راه حتى اف ديال موان اكس تعطيك نفس الحاجه. داكور. دونك هذه هي فونكسيون بير. دونك هناك ديما كتكون سيميتري بارابور اش بارابور لاكس دي زوردوني. دونك شاك فونكسيون بير admet l'axe des ordonnées comme axe de symétrie. غادي نشوفوا دي remarques مهمين. Donc si n est un entier pair positif ou négatif, la fonction définie par f de x est égal x puissance n est paire. Bien sûr, هنايا اي élément خديناه هنا مثلا غادي ناخذ f de x par exemple f de x est égal 3x carré. Alors, c'est une fonction paire. Chaque élément ناخذ مثلا puissance 4, puissance 6, puissance 7. Alors même si هذه يقدر يكون حتى نيجاتيف بوزيتيف دونك ديما هاد الفونكسيون غادي تكون paire. صافي. alors دونك هذه بالنسبه للحاله الاولانيه. دونك عندنا الحاله الثانيه لا فونكسيون لا valeur absolue x la valeur absolue ديال هاد x donc est une fonction paire. دونك غادي تحقق لنا لي دو كونديسيون ça se voit. donc domaine de définition ديال هذه غادي يكون هو r ولا درنا f ديال moins x. donc la valeur absolue de moins x تعطينا x. La fonction cosinus c'est une fonction paire. Donc l'opposé d'une fonction paire est une fonction paire. Maintenant عندنا نمسحو هادشي. مثلا عندنا f de x est égal x puissance 4. x puissance 4 fonction paire. Donc l'opposé ديالها الى خديت f de x ناخذ مثلا واحد نورمالمون نسميها شي سميه اخرى f de ما نسميهاش نفس السميه. الى خديت f de x l'opposé ديالها شنو غادي يكون؟ غيكون هو moins x puissance 4 حتى هي غادي تكون فونكسيون paire. دونك بجوجهم غادي يكون ديما تكون عندنا فونكسيون paire. داكور.
Donc il y a l'inverse d'une fonction l'inverse d'une fonction paire est une fonction paire. Donc ça veut dire المقلوب يعني المقلوب تا ديال هنا مثلا عندنا x puissance 4 إلا درنا 1 sur x puissance 4 تا هي غادي تبقى لينا fonction paire. D'accord. La somme de deux fonctions paires est une fonction paire. مثلا خدينا deux fonctions. f de x est égal x puissance 2 plus x puissance 4. Donc هذه بوحدها fonction paire زدنا عليها fonction أخرى paire كتبقى ديما fonction paire. D'accord. Donc هنا la somme de deux fonctions paires est paire. Le produit de deux fonctions paires ou de deux fonctions impaires est une fonction paire. Ça veut dire خديتي واحد x puissance 2 ضربتيها في x puissance 4 شنو غادي تعطيك؟ غادي تعطيك x puissance 6 حتى هادي غتبقى لك فونكسيون مالها فونكسيون بير. ناخدو دو عندنا عاوتاني الا كانت x puissance 3 fois x puissance 5. دونك شنو غادي تعطينا؟ غادي تعطينا x puissance 8. صافي دير ولا انا دو بجوجهم يعني الا كانوا بجوجهم بير راه كتبقى بير الا كانوا بجوجهم امبير راه كتبقى بير ديك الساعه كتحول كتولي بير. داكور. دونك هادشي اللي قالت لينا هاد الغومارك هادي اللي عندنا هنايا سي بون. دونك ندوزو دابا الفونكسيون امبير. الفونكسيون امبير donc عندنا on dit que f est une fonction impaire si et seulement si pour tout x appartient de f عندها deux conditions. donc pour tout x appartient هنايا عندنا l'intervalle donc كيكون عندنا l'ensemble bien sûr qui est concentré. هنا f ديال moins x est égal moins f de x. d'accord. يعني راه ماشي بحال الاولانيه كانت عندنا f ديال moins x est égal f de x. هنا الموا كيبقى على برا. alors بهذا غادي ناخذ exemple. alors soit g une fonction définie par g de x est égal g de x est égal 3 sur x. donc نشوفوا اول حاجه الدومين دو ديفينيسيون. ça se voit هنايا الدينوميناتور يكون différent de 0 عندنا x. alors هنا d de f est égal x appartient r tel que x différent de 0. alors domaine de définition هو r étoile. ça se voit donc déjà شفناها. donc r étoile ensemble centré. alors pour tout x appartient R étoile on a bien sûr moins x appartient R étoile. donc on calcule شنو calculer g de x ديال moins x. alors في هذا هنا عندنا g de x est égal 3 sur x. donc ملي كنحسب g ديال 0 مثلا ما كنتش نحسب g ديال 0 g de 1 est égal 3 sur 1 g de 2 3 sur 2. alors ملي غادي ندير g ديال moins x غادي تعطينا 3 sur هاد بلاصه x يولي moins x. داكشي اللي كتبنا هنايا g ديال moins x est égal 3 sur moins x. هاد الموان اللي كانت لتحت دونك غتطلع الفوق غتولي لنا موان 3 سور اكس. هادي بوحديتها راه هي جي دو اكس. دونك اللي درنا هنايا والموان بقى على برا. دونك جي اون فونكسيون امبير. دونك غادي نشوفو البروبريتي بالنسبه للانتربريتاسيون graphique d'une fonction impaire. alors la courbe représentative de la fonction f admet l'origine du repère comme centre de symétrie. donc عندنا هاد l'exemple اللي كتشوفوا دابا قدامنا عندنا دي فونكسيون امبير. دونك شنو كتلاحظوا معايا هنايا؟ دونك عندنا 1 ليماج ديالها هي 1 دونك هادي هي ام وهنا عندنا موان 1 ليماج ديالها هي هادي. الوغ خديت المسافه من هنا لهنايا من او حتى الام هي نفس المسافه من او حتى الام بريم. داكوغ. دونك هنايا كندويو على سونتر دو سيميتري. شكون هو لوريجين. نقدر ناخذ عاوتاني اي اليمون مثلا من هنا. دونك الا خديتي هاد ليليمون من هنا لهنا غتلقاه هو نفس ليليمون. طولو هذا تلقاه نفس ليليمون من هاد البوان لهاد البوان. يعني المسافه من هنا لهنا هي نفس المسافه من هنا لهنا. دونك اي انسي سويت. دونك نقدروا ناخذو عاوتاني نقدروا ناخذو شي بوان مثلا ابارتين هنا دايزه من لوريجين بيان سور غتلقاها سيميتري. داكوغ. نقدروا عاوتاني ناخذو هادي اي انسي سويت وبقينا عاوتاني ناخذو بزاف ديال لي بوين
ما كاينش مشكل. دونك ديما غادي نلقاهم سيميتري بارابور اش بارابور لهاد الزيرو هذا اللي عندنا هنايا. سي بون. الوغ دونك توجور الفونكسيون امبير admet l'origine comme centre de symétrie. في الفونكسيون بير دوينا على l'axe des ordonnées comme axe de symétrie. دونك هذاك هنايا كندوي على axe de symétrie في الفونكسيون بير، وهنايا كندوي على centre de symétrie يعني مركز التماثل محور التماثل. الوغ دابا عندنا دي رومارك بحال اللي كنا شفنا. دونك هنا رومارك الاولانيه si n est un entier impair positif ou négatif, la fonction définie par f de x égale x puissance n est impair. Bien sûr, donc, il y a un élément qui est là, il a dit le n dialo pair, donc, la fonction est impair. Maintenant, exemple, donc, on a maintenant x puissance 3. D'accord? A dit impair. Donc, même si انه يقدر يكون الكويفيسيون هنايا مثلا شي حاجه اخرى. داكور. دونك راه ماشي بالضروره ديما غادي يكون غير هاد، انا راه يقدر يكون 2 3 4 5 سي با غاف موان، ميم سي انه تكون موان انا ماشي مشكل. دونك ديما هاد على حساب البويسونس ديال هنايا. الا كان البويسونس اللي كاين هنايا بير راه غادي تبقى بير، الا كان البويسونس امبير راه غادي تكون فونكسيون امبير. حنا دابا في الفونكسيون امبير. الوغ donc la fonction tangente est une fonction impaire, fonction sinus est impaire, l'opposé d'une fonction impaire est une fonction impaire bien sûr. هنا إلا قلنا f de x est égal مثلا إلا خدينا f de x est égal x puissance 5 راه حتى لوبوزي ديالها الا خدينا لوبوزي ديال هاد الفونكسيون هو h de x est égal moins x puissance 5 راه حتى هي فونكسيون غادي تكون امبير. دونك لوبوزي غادي يكون امبير. فيريفيو معايا. دونك هنا راه غادي تكون moins x puissance 5 دونك فينالمون راه غادي تكون حتى هي فونكسيون امبير. Alors l'inverse, المقلوب عندنا x puissance 5 المقلوب ديالها 1 sur x puissance 5 حتى هي راه غادي تكون fonction impaire. Donc la somme de deux fonctions impaires est une fonction impaire. Bien sûr عندنا مثلا x puissance 3 plus x puissance 5. Donc فهاد البروبريتي هادي. دونك إلا خدينا x puissance 3 دونك هادي fonction impaire. زدنا عليها فونكسيون اخرى امبير اللي هي x puissance 5 دونك حتى هي تبقى هاد الفونكسيون كامله غادي تكون امبير. هنا لو برودوي دون فونكسيون بير et d'une fonction impaire est une fonction impaire. دونك البرودوي هنايا الا كانت عندنا الاولى بير والثانيه امبير كتعطينا امبير. بحال دونك هنا بحال مثلا عندنا ناخدو ديما هادو دي زيكزامبل ساهلين. x puissance 3 ضربتيها فاش في x puissance 5 دونك شنو غادي تعطيك؟ غتعطيك x نو باردون هنايا راه خصني ندير x puissance 3 مثلا فوا x puissance 6. الوغ 6 دونك هنا 6 الا جمعتيها مع 3 راه غادي تعطيك 9. سو سوفوا بلي انه هاد الفونكسيون impair ولا x puissance 3 fois x puissance 2 تاهي تعطيك x puissance 5 اللي هي فونكسيون impair. داكوغ. دونك على هاد الحساب غادي يبقى لنا اكزرسيس. دونك ليكزرسيس غادي نشوفو ابري في لي فيديو اللي جايين. دونك غادي نيتيديو لا باريتي ديال هاد لي فونكسيون اللي كنشوفو. داكوغ. هاد اكزرسيس ا فير. دونك تقدروا من ورا ما تشوفوا هاد لي زيكزامبل هاد الفيديو هذا تخدموا ليا هاد ليكزرسيس هذا. ما فهمتوش شي حاجه خليوها في كومونتير، سينو تقدروا تخليوها حتى في الباج اوفيسيال ديالنا في فيسبوك كور فلاش بلس. الوغ دمتم في خير وعلى خير ان شاء الله، الى موعد لاحق.